الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبي وشفيعي رسول الله محمد. يلا بقى، اعملي لايك وشير وكومنت حلو كده وصلي على النبي وشوفي بقى الاكله الجميله النهارده دي اللي بتخش على القلب على طول. من احلى الاكلات واسهل الاكلات في الصيف وكله بيجتمع عليه. هنجيب فرخه حلوه مقلبظه كده حلوه جميله، ونروح جايين متبلينها زي ما انت شايفه كده، طماطمايه وبصلايه وورق لوري وملح وفلفل، بس كده مفيش اكتر من كده. تبليها من نص ساعة لساعتين، يعني زي ما انت تحبي، مش اقل من نص ساعة يعني. وبعدين انا كنت جايباها صبحة وفريش كده، وكنا عايزين ايه ناكلها. الفراخ البيضة دي حلاوتها لما بتتاكل صبحة وفريش، مش لازم تتحط في الفريزر. احسن حاجة لما تجيبيها صبحة وفريش وتعمليها كده. حطيت زي ما قلت لكم كده ملح وفلفل. طبعا الكبدة الحلوة بتاعتها دي بتتبليها برضو، حطيها جواها. والقناصة بس إيه، انا بحط الكبدة بس عشان ما عندناش حد بيحب القناصة، فبجمعهم وبديهم لحد بيحبهم علشان ايه، حرام. فحطيتهم بقى كده وتبلتها كويس جدا زي ما انتم شايفين، وسبتها شويه. بعدين حطيتها في الحله بتاعتنا الحلوه بعد ما الميه غليت. تمام، اكله جميله وسريعه وحلوه، كل الولاد بيحبوها. وعملنا حاجتين مع بعض، حاجه خضراء وحاجه حمراء عشان ما حدش يقول ايه اخضر واحمر مع بعض. ناس كتير دايما بتقول السؤال ده، ليه اخضر واحمر مع بعض؟ هنا سبكت الطبيخ بتاعي اللي انا عملته. كنت معصجه لحمه في البصل زي ما بنعصجها لاي طبيخ، بنفرم البصلايه وبنعصج بيها اللحم. فكان باقي عندي شويه حتتين لحمه كده بشويه ايه، تعصيجه، فحطيت فيهم صلصه الطماطم، وهعمل بيهم اللوبيا بتاعتنا النهارده. ما عملت لهاش بصله مخصوص، كان عندي حتتين لحمه كده، احنا كده كده عاملين فراخ يعني. فتبلناه. الفرخه بتاعتنا الحلوه المبقلصه اهيت، ما بتاخدش اكتر من نص ساعه لساعه الا ربع حسب حجم الفرخه في السوا عشان ما تتهريش منها. اتسبكت معايا الصلصه اهوت. انا معايا ربع كيلو من اللوبيا، حطيت عليه كيلو من الطماطم او اقل من كيلو بشويه. بعد ما سلقت اللوبيا كويس جدا، بتبقى ناقص فيها حوالي 3/4 سوا. استوت 3/4 سوا، ناقص الربع. حطيتها بقى ايه في التسبيكه بتاعتنا بعد ما الصلصه تتسبك تماما. ما ينفعش تحطيها قبل ما الصلصه تتسبك، تبقى طعمها مش حلو، هو لازم بعد ما الصلصه تتسبك. تمام، حطيتها كده. اكله جميله وشعبيه، وايه، واكله كمان تحسسك بزمان كده ولمة العيله كده على الطبليه. وكلنا بنحب الاكله دي بجد، انا وبنتي بنعشق. يا ريت كل اللي بيحبها زينا يكتب لي في الكومنتات. طبعا لزوم الاكله الحلوه دي لازم نحدق شويه بتنجان حلوين كده، سواء تسلقيهم سواء تقليهم، بس انا هقليه النهارده جنب الملوخيه. شويه بتنجان صغننين كده وعملناهم في الطاسه بتاعتنا الشقيانه دي، ورحنا جايين حاطينهم موطين النار، وحط شويه زيت صغيرين. بلاش تحطي زيت كتير عشان ما يشربش البتنجان زيت كتير ويبقى مش صحي. احنا بس بنحط شويه زيت صغيرين كده زي ما انت شايفه اهوت. حمرتهم، اللهم بارك، تحفه. الحله بقى اللي هنعمل فيها الرز هنحمر فيها الفراخ، ودي الطشه بتاعتنا بتخلي طعم الرز تحفه تحفه، اللهم بارك. طالما احنا طابخين طبيخ ملوخيه و... ولوبيا، يبقى لازم هنعمل ايه، رز بشعريه. جبنا الملوخيه بتاعتنا الخضراء الجميله، وبعد ما غسلناها وشطفناها وحطيناها نشفت شويه وهي مستطريه شويه، نخرطها. اوعي تروحي تخرطيها لما تنشف قوي، لازم تسيبيها فيها شويه ميه كده عشان تبقى حلوه معاكي وتعمل عرق معاكي. حمرنا الفرخه بتاعتنا الجميله زي ما انتم شايفين، وحطينا عليها حبه ملح وحبه فلفل بعد التحمير، شويه ملح وفلفل. بعد كده هتروحي جايه حاطه الشعريه في نفس الحله اللي احنا حمرنا فيها الفرخه. حطينا الشعريه، اخدت لون معانا، اللون غمقي الشعريه شويه علشان هي كده كده بتفتح في الايه، في في الميه. لما بتستوي معاكي بتفتح شويه. هنحط الرز اللي احنا هنحطه عليها ونقلب وندي تشويحه، ونحط كميه الملح حسب الرغبه وحسب الكميه اللي انت متعوده عليها. ما اقدرش اقولك حطي ملح قد ايه، عشان حسب الرز انت عارفه معيارك وعارفه معلقتك اللي بتحطي بيها. تمام. الرز معانا ما شاء الله بقى فيه بهاريز عشان تحمير الفراخ، بيبقى تحفه، اللهم بارك، طعمه خطير. حطينا معاكم الرز وتسيبيه بقى. بعد ما يتشرب هتوطي على النار هاديه وتسيبيه ايه، يشمع معاكي. الفرخه بتاعتنا الجميله اهي، حطينا عليها شويه ملح وشويه فلفل. وبعدين بعد الملح والفلفل جبنا بقى شويه البتنجان العسل اللي احنا ايه قليناهم مع بعض، هنحط فيهم. عملنا التحديقه بتاعته دي، حطيت قرن فلفل كبير في الخلاط، في الكبه قرن فلفل على ليمونه، ملح، كمون، شويه شطه صغيرين جدا وليمونه. تمام، وشويه خل بس كده، ورحت حشيه. مفيش اكتر من كده. جبت بقى معانا هنا، اللهم بارك، حطيت جبت شويه توم وبعدين فرمتهم كويس جدا،
وبعد ما ياخد غلوه معلقه سمنه، وحطيت معلقه كزبره ناشفه. بعد ما الشوربه تاخد غلوه معاكي، الفيديو انا مسرعاه عشان حاجات كتير جدا وبتكلم فيه بسرعه. بعد ما الشوربه اخدت غلوه معاكي، حطيت الملوخيه. شفتي عامله عرق وجميله ازاي؟ ما تخليش الملوخيه تنشف منك قوي، خلي الملوخيه تبقى مبلله شويه كده. حمرنا بقى وحطينا الطشه، ما شاء الله، شويه كزبره بقى على شويه توم. احلى ريحه واحلى طعم، حاجه كده ايه تحفه. اللهم بارك، بالف هنا وشفا. انسي بقى اي ملوخيه اكلتيها في حياتك، وشوفي الملوخيه بتاعتي دي ومش هتندمي. شايفين ما شاء الله عملت بقى ايه اكله جميله ولذيذه النهارده. ملوخيه واللوبيا مع رز بشعريه وفراخ محمره وبتنجان محمر، اللهم بارك، خطيره. بالف هنا وشفا. متنسونيش بقى في لايك وشير وكومنت حلو كده بدعوه حلوه منكم. وشكرا للخمسة ستة اللي بيدعموني، ما تحرمش منكم. كتر خيركم. وقولوا لي بقى، بتحبوا اللوبيا الصلصه بتاعتها تقيله ولا خفيفه؟ وبتعملوا لوبيا مع ملوخيه ولا لوبيا بس وملوخيه بس؟